مرحبا، كيفكم؟ اليوم راح ناخدكم معنا جولة في الجبل. أول شي هي الخزان المربع وهي الخزان الدائري. شوفوا هيدا ورد. هلا راح نطلع أنا وياكم على الجبل. يلا نشوف. بدي أقولكم نلف من الجهة الثانية أحسن. شوفوا رح نستمتع بهالجولة كتير. شوفوا الورد، الشوك، كل شي موجود بالجبل. كمان رح نلقى وندور على سلاحف، يعني هي جولة استكشافية. شوفوا الأشجار. هلأ أنا ماشي لحالي بالجبل. شوفوا الشوك، كل شي هون موجود. راح نلاقي لكم طبعا حيوانات يعني مو بتعض زي الكلاب، بس هيك سلاحف، اشياء زي هيك. شوفوا شوفوا الصدف. أول شي لقيناه هو الصدف بالجبل هيدا. شوفوا ما أحلى هيدي هو ورد شكله شوك. ليك عن جد الطبيعة بتجنن. طبعا كل البيوت ببينوا من هون من الجبل هيدا. شوفوا حفرة هادي. حنطيح هون. شوفوا هيدا شجرة بيقولوا لها هيدي فاكهة التنين. شوفوا بتكون مثل هيدا راح افتح لكم واحدة وتشوفوها كيف. هيك بتكون من جوا، بس اللي بتكون مستوية من برا بتكون حمراء ومن جوا برتقالية وفيها حب أسود. يلا نكمل طريقنا. وين هلأ راح نروح؟ طبعا اليوم راح تستمتعوا كتير بهيدا الفيديو، انه راح نشوف حيوانات وكل شي يعني بتتمنوا انه يطلع لكم حيوانات، كلاب، بساس، اي شي هنا بكون في الجبل. طبعا واكتر شي بهالجبل بكون الكلاب، وانا بخاف منهم كتير. طبعا صاروا ناس كتير يجوا ويحرقوا ويقعدوا هون. شوفوا شجرة. شوفوا من وين ببينوا كل البيوت. شايفين هذاك الباص؟ راح نطير عليه ونشوف شو في جواته مستكشفه. هي الباص طبعا مكسر. شوفوا في فرن جنبه، في اشياء كتير مرمية هون. شوفوا الباص مكسر على الاخر من جوا. انا خايف ادخل عليه، ما راح ادخل بس من برا. تكسر هيدا. خلصنا من الباص. هلا حنوديكم على البلوط. الهوا نقي هون.